अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सूरह सौद का हमने इंशाअल्लाह तीसरा रुकू शुरू करना है। आइए शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वमा खलक़नस्समाअ वमा खलक़नस्समाअ वल अर्ज़ वल अर्ज़ वमा बैनहुमा वमा बैनहुमा बातिला बातिला ذلك ظن الذين كفروا ذلك ظن الذين كفروا فويل للذين كفروا من النار أم نجعل الذين آمنوا وعملوا الصالحات كالمفسدين في الأرض أم نجعل المتقين كالفجار كتاب أنزلناه إليك مبارك يدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب ووهبنا لداود سليمان نعم العبد إنه أواب إذ عرض عليه بالعشج الصافنات شج الصافنات بالعشج الصافنات صافنات الجياد فقال إني أحببت حب الخير عن ذكر ربي حتى تبارت بالحجاب ردوها علي فطفق مسحا بالسوق والأعناق ولقد فتنا سليمان وألقينا على كرسيه جسدا ثم أناب قال رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت
إنك أنت الوهاب الوهاب فسخرنا له الريح فسخرنا له الريح تجري بأمره رخاء رخاء حيث أصاب حيث أصاب والشياطين كل بناء وغواص وآخرين مقرنين في الأصفاد هذا عطاؤنا هذا عطاؤنا فامنن أو أمسك بغير حساب وإن له عندنا لزلفى وحسن مآب